أسرة المنوعات في صوت العرب تقدم دعوة على السحور. يقدم لكم دعوة الليلة عبير ظلام. لمسات فنية إبراهيم عبدو. الأخوة الأصدقاء، أهلا ومرحبا بكم، وهذه دعوة جديدة من دعوة على السحور. كل عام أنتم بخير، وإن شاء الله يكون رمضان السنة دي مليء بالخير والسعادة وطاقته الروحانية تمتد معانا على مدار العام كله. اسمحوا لنا أن نكون في رحاب الكاتب والصحفي وليد الرمالي. أستاذ وليد، أهلا بيك معانا، كل سنة وحضرتك طيب. أهلا بحضرتك، كل سنة وحضرتك طيبة والمستمعين كلهم بخير. تقدم لنا ضيوفك. احنا معانا النهارده جامعة الدول العربية كلها ما شاء الله. أيوة، يعني نبدأ من اليمين كده. أستاذ محمد أرسلان علي، الكاتب والمفكر السوري، المدير الإقليمي لوكالة أنباء فرات. الأستاذ علي هاشم شندي، رئيس شبكة الإعلام العراقي والكاتب والمفكر العراقي. أهلا وسهلا. أستاذ خالد عبد الرحيم، الفنان والممثل السعودي، نورنا النهارده طبعا. أستاذ فائق جرادة، المخرج الفلسطيني العظيم، مخرج سينمائي وهو مدير مكتب تلفزيون فلسطين في القاهرة. أهلا بيكم جميعا، وما شاء الله يعني احنا النهاردة هنبقى في رحاب كل الدول العربية وبتحتضننا مصر كالعادة. إذاعة صوت العرب يعني طول عمرها بتجمع كل العرب. ربنا يبارك في حضرتك. يعني كلموني عن رمضان ورمضان في الدول العربية. أستاذ وليد، نبدأ بمصر ولا نبدأ بالضيوف؟ نبدأ بضيوفنا. خلينا. فماذا عن رمضان والسحور في المملكة العربية السعودية ونحن في رحاب يعني سيدنا النبي والكعبة، وهناك أكيد طقوس مختلفة وأشكال مختلفة وفكرة هتبقى مختلفة تماما في المملكة. تفضل أستاذ خالد. في البداية بنقول للسادة والسيدات المستمعين كل عام وانتم بخير ورمضان كريم، وأمسية إن شاء الله تكون يعني استثنائية بوجود الزملاء الضيوف الليلة. فبنقول رمضان كريم وشهر مبارك على الجميع. كل سنة وحضرتك طيب يا فندم. وانتم بخير. كل الأمة العربية إن شاء الله في ازدهار ورخاء وصحة وعافية. رمضان في السعودية ممكن له طقوس بتختلف من الناحية الروحانية. زيارة المسجد النبوي، العمرة، الكثير بيرغب انه تكون عمرته في رمضان. صحيح، لانها لها ثوابها عالي ولها اجر الحج الاجواء الرمضانية ايضا في السعودية ما بتختلف عن بقية الدول العربية والاسلامية. يعني هو شهر يعني غير كل الشهور. الأمسيات، المساء، التجمعات العائلية، المجتمع يكون حريص على الترابط في رمضان أكثر من الأشهر الثانية. إذا بنتكلم عن الأكلات مثلا. أيوة هذا مهم. أيوة طبعا مهم جدا. إحنا صايمين. نعم. إحنا بنقول أن وجبة الفطور طبعا ما تخلو عندنا من السمبوسة، من الشوربة. طبق الفول ننافسكم فيه احنا صراحه. برضه ما شفتش لسه. ما شفناش لسه. احنا طبق الفول المصري علامه. ايوه، حتى عندنا بالذات المنطقه الغربيه، جده ومكه والمدينه والطائف، طبق الفول هم الاقرب الى مصر. ايوه ايوه، له تواجد دائما على السفره وقت الافطار بالسمن البري. مثل هنا بتعملوا بطريقه خاصه يعني. ولا اعتقد انه يعني قريب من بعض. يعني جربة الفول وطبخه يعني الشكل يتسخن ويتحط عليه السمنه البلدي البري اللي هي في الصحراء. نعم، بعد ما يكون جاهز طبعا. بس اعتقد الفول المصري ماركه يعني ما ينفعش. هو في تقليد يعني ما فيش فيه يعني. انا بس سايبه استاذ خالد يوصف لنا، بس احنا في طبق الفول بتاعنا فعلا نعم ما يتكرر ولا يقلد. فاحنا عندنا السمن البري على الفول على حسب ممكن انت ما تقدر ما تبغى السمن، لا، فالسمن البري اخر لمسه على وجبه او على طبق الفول. قلنا احنا
الشوربه بانواعها. سمبوسه. والسمبوسه طبعا السمبوسه في بالدجاج وفي باللحم، فعلى حسب وفي بالجبن يعني انواع. وانما عاده الناس يعني بيخلوا لحمه رمضان، نص اللحمه حق رمضان اللي بياخذوها يخلوها مفرومه عشان السمبوسه. يعني ده طبق رئيسي. طبق رئيسي السمبوسه. اذا ما اكلت سمبوسه على الفطور يبقى ما فطرتش. انت ما صمت من اساسا. مرتبطه بالشهر الفضيل وبالوجبه. طبعا في الليل وقت السحور وقت هذا على حسب في وجبات زي الكبسات المعتاده حقتنا او السليق الطائفي اللي هو يشتهر برضه في المنطقه الغربيه، يكون موجود على السحور. في بعض الاكلات زي الكابلي زي البرياني، زي اكلات هي دخلت علينا دخيله مع الهنود والتعامل. بالضبط. والناس اللي يجونا من بخارى ومن افغانستان ومن اسيا، فاصبح عندنا وجبات رئيسيه كثقافه جديده عندنا بحكم تاشيرات الحج وتاشيرات الناس اللي عاشوا عندنا واخذوا منا واخذنا منهم عادات معينه واصبحوا منه فينا كلنا يعني. لكن انتوا لازم نتجمع برضو في السحور زي سوريا والعراق ومصر وكده، لازم نتجمع في البيوت، تتجمع في السحور والفطار وكده. هو السحور طبعا عشان اخر الليل وصلاة الفجر ونوم، بعد التجمع الرئيسي عادة ما يكون في الفطور. الافطار الجماعي دائما نسميه افطار جماعي، الافطار الجماعي حتى على مستوى القطاع الخاص الموظفين في الحكومة تلاقي لهم يوم في الشهر يفطروا فيه مع بعض، زملاء في العمل او زملاء حي او حاره او زملاء نادي او الوسط الفني بيحتفل من الناحيه الاعلاميه. زي عندنا مثلا فرقه ابو سراج للفنون الشعبيه، فيلم مشهوره جدا، فيلم مشهوره جدا. نعم، كل في يوم محدد في الشهر ان تجمع الاعلاميين والفنانين والهذا في فطور جماعي في مقر الفرقه في العماريه. وزي ما قلت ما تتبع الطقوس قريبه، كلنا احنا قريبين من بعض، كان في سوريا كان في العراق كان في الاردن كان في مصر، ولكن تظل الاجواء. انا بحكم طبيعه عملي في السعوديه كثير من الزملاء المهندسين والهذا من اخواني المصريين، فبلاحظ